بسم الاب والابن والروح القدس اله واحد امين. الحقيقه اولادي، اولا الروح القدس يؤكد ان الله لا يترك نفسه بلا شاهد. الله لا يترك نفسه بلا شاهد، ويقول تكونون لي شهودا. يعني النفوس اللي اتحدت اتحاد حقيقي بتوبة صادقة واعتراف جريء صريح برب المجد يسوع رئيس الحياة، يبتدي يظهر فيها حياة يسوع. يقول القديس بولس: متى أظهر المسيح حياتنا. ويقول في موضع آخر: مع المسيح صلبت فأحيا، لا أنا بل المسيح يحيا فيه. النفوس دي باين فيها يسوع. الروح القدس يصر أن يخدم بي ويخدم بهذه النفس خدمة غير مباشرة. يعني ايه خدمة غير مباشرة؟ يعني من غير ما يتكلم، من غير ما يكون واخد اعداد خدام، من غير ما يفتعل مواقف، زمايله في العمل يلاحظوا انه مرتب، ملتزم بالمواعيد، امين في عمله. يسوع باين فيه، يبتدوا يتشدوا، يبقى قطب جاذب. قطب جاذب، النفوس اللي حواليه تحب تبقى زيه. في شابة من الصين ليها زميلة قبطية، ليها حياة مع الثالوث، ليها علاقة بالمسبح، ليها دراية بسر التوبة والاعتراف. يسوع معلن فيها. راحت الكنيسة في ماري مرقس في تورونتو وقالت لأبونا اللي هناك: أنا عايزة أتعرف على إله ماريا صاحبتي. أهداء الخدمة الغير مباشرة، قطب جاذب للنفوس. أصبحت إنسانة تاني وقبلت الحياة مع المسيح. أبقى أنا أب في بيتي، كل الجيران اللي حواليا ينتبهوا ليا. تبقى أنت شاب في بيتك، اخواتك ينشغلوا بيك، يقولوا يعملوا زيك. عشان كده يقول الرب: آمن بالرب يسوع فتخلص أنت وتاني وأهل بيتك. عاوزين شباب داقوا شركة الثالوث القدوس، داقوا يعني إيه يتحدوا بالابن الكلمة في التناول، داقوا يعني إيه مخدع صلاة، داقوا يعني إيه ينفتحوا على كلمة الله، عشان يعلن يسوع فيهم ولوحديهم في كل مكان يوجدوا فيه، يبقوا إعلان حي لحضور المسيح في الوسط، فيكونوا أقطاب جاذبة لزملائهم ييجوا وراهم الكنيسة، ياخدوا الشبع، ويبقوا هم أيضا أقطاب جاذبة للنفوس البعيدة الضالة بدون حوار. يقول: مع أن البعض لا يقبلون الكلمة يربحون بسيرة النساء بدون كلمة. هللوا يا لأن إلى الأبد رحمته. في مستوى تاني بقى إن أنا أروح أفتقد وبمحبة، بس قبل ما أطلع أفتقد أنسكب في محضر الثالوث القدوس وأصلي من قلبي وأقول: يا رب اديني نعمة أبقى قطب جاذب، اديني نعمة عشان أبقى مشغول بالنفوس الضالة، اديني نعمة عشان النفوس الضالة تقبلني. ويروح يفتقد بقى. يقولوا: لنا زمان مش بنشوفك في الكنيسة، ما تيجي تتناول. ربنا يسوع المسيح بيحبني، يسوع المسيح بيحبك، بيقدم لك ميراث أبدي، بيقدم لك حياته، بيخليك خليقة جديدة، يديك خليقة جديدة غير قابلة للفساد. النفوس اللي زي دي الأحياء حقيقي لازم يصطادوا، ويصطادوا الصيد
ثمين جدا ويفرحوا رب المجد يسوع المشتاق إلى خلاص كل نفس. يا رب ادينا نعمة نشوف كده في كل أولادنا الشبان والشابات اللي ليهم شركة حقيقية مع الثالوث في المخدع وفي المذبح. لإلهنا كل السجود وكل الكرامة وكل المجد إلى أبد الدور كلها، آمين.